الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، وبعد. يدور في أذهان كثير من الناس سؤال، وهو: لماذا نصوم؟ إن كان الله سبحانه وتعالى قد افترض علينا فرائض أخرى مثل الصلاة والزكاة والحج وغيرها، فلماذا إذن الصوم؟ نقول: وبالله التوفيق. إن كل عبادة من العبادات لها دور تؤديه في تحقيق معنى العبودية لله سبحانه وتعالى. ففي عبادة الله سبحانه وتعالى يقوم القلب بدوره، واللسان بدوره، والجوارح بدورها، وهذه كلها أعمال وأفعال. أما الصوم فهو يمثل جانب الترك، ولذلك قال الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: يدع طعامه وشرابه وشهوته من أجلي، الصوم لي وأنا أجزي به. فإذا استطاع الإنسان أن يجتنب الأمور المباحات التي أباحها الله له في غير رمضان، واستطاع أن يجتنبها تلبية لأمر الله سبحانه وتعالى بالصوم، فإنه بذلك يستطيع أن يجتنب المحرمات في رمضان وفي غير رمضان. هذا أيضا، والصوم ينمي في الإنسان جانب المراقبة لله سبحانه وتعالى، والمراقبة هذه هي أمر مطلوب في بقية العبادات وفي كل العبادات، فالصوم ينمي في الإنسان هذه المراقبة. وكذلك هو ينمي في الإنسان جانب التقوى، وقد عبر الله سبحانه وتعالى عن خصائص ومميزات الصوم والحكمة من الصوم، وجمع ذلك كله في كلمة واحدة، وهي التقوى، في قوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وهذه الكلمة التي عبر الله عنها وهي التقوى عجز العلماء عن إدراك كل معانيها. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتبنا في هذا الشهر الكريم من الصائمين حقا ومن عباده المتقين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.